السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اهلا وسهلا بيكم معايا في قناة ابداع الست المصرية. يا ريت لو ما اشتركتيش معايا في القناة تشتركي وتفعلي الجرس على كلمة الكل عشان يوصلك مني كل جديد. ويا ريت لايك للفيديو لو عجبك. معانا النهاردة فيديو جميل جدا من الكرتونة دي. الكرتونة دي كنت جايبة فوط جديدة والكرتونة بصراحة لقيتها جامدة كده ومتينة وحلوة قوي. فقلت هعمل معاكم النهارده فكره جميله انا محتاجاها جدا، ان شاء الله تعجبكم وتقدروا ان انتوا تنفذوها. في هنا في اول حاجه في الكرتونه اثبت بس ايه، في جنبين كده فيهم حته طالعه كده، فقلت هثبتها بقى بمسدس الشمع زي ما انتوا شايفين علشان خاطر تبقى مظبوطه. وهنعمل بيها بقى منظم غير عادي جميل جدا والله بجد. وجبت بقى عشان خاطر اظبط كمان الحته من تحت ما ابتدي اشتغل فيها تبقى كلها قطعه واحده وثابته ومتساويه. جبت قطعه الكرتون ديت من برضو الكرتونه اللي كانت فيها، يعني كل ده من الورق اللي كان في الكرتونه بتاعه الفوط. وهلزقهم كده زي ما انتم شايفين اهو. ما كملتش، جبت حته صغيره كمان كده وابتدي ان انا ايه ألزقها بمسدس الشمع. هو مسدس الشمع لازم نشتغل بيه بصراحة، يعني هو جميل جدا. ممكن تعملي بالغيرة وكده، بس الأسهل بقى والأسرع مسدس الشمع. كده بقى ديت بقت ثابتة معايا ايه وبقت تمام، والدنيا مش هنشتغل فيها دلوقتي. هجيب بقى ديت هنا في ده المشمع دوت. انا كنت عايزاها قوية كده شوية وتبقى تدي تقول اكتر، فجبت بقى الكرتون دوت اللي كان معاها، وهبتدي ان انا الزقها عليها كده. حطيت شمع واحط اول واحدة واحط التانية برضو جنبها. فكرة بسيطة جدا وسهلة، ان شاء الله تقدري ان انتي تعمليها وتنفذيها وتطلع من ايدك احلى كمان من اللي انا هعملها. جبت بقى ديت وديت برضو جبت قطعة كرتون تانية كده، وهبتدي ان انا برضو الزقها اهو. اكملها برضو. بصي هنا ما عنديش مشكلة ان هي تبقى كذا قطعة، عشان انا كده كده هغلف كل دوت. مش هيبقى باين منه اي حاجة. طيب انا كده خلصت الغطا كده وعملت من تحت. انا هاجي في الغطا من هنا، هاجي في الحتة دي كده، ومن اليمة التانية هقصهم بالمقص. ليه؟ علشان انا عايزة العلبة تنفتح بالجنب كده، مش عايزاها اشيل الغطا خالص، انا عايزة الغطا ماسك فيها. فقصيتها زي ما انت شايفة كده، ونبتدي نحط برضو شمع كتير كده عشان تمسك فيها حلوة قوي وما تفكش خالص. وهبتدي ان انا بقى احطها كده واروح لازقه عليها ومتكيه عليها كويس جدا عشان خاطر الشمع يمسك حلو وما يفكش. طيب انا دلوقتي ظبطت كده الكرتونه وخلاص هي كده تمام. طيب انا هعمل ايه تاني؟ هجيب بقى الكرتونه بتاعتي ديت وهجيب معايا الستيكر بتاعي. طبعا زي ما اتفقنا اللون والشكل والطريقة كمان بتاعتك، يعني انت اللون اللي انت حباه والشكل اللي انت حباه اشتغلي بيه. انا كنت جايبة اللفة ديت وكنت عملت معاكم الفكرة بتاعت الفيديو اللي قبل اللي فات، اللي انا كنت منزلها لكم بتاع علبة المناديل، واللفة كلها كانت موجودة. فقلت هعمل بيها ايه، جت فكرة الصندوق ديت، فبصراحة عجبتني قوي زي ما انتوا شايفين. طبعا احنا غلفنا مع بعض حاجات كتير، بس انا حابة برضو ان انا ايه اوريكي وانا بغلف. هغلف بقى الصندوق بتاعي دوت او العلبة بتاعتي ديت من جوه ومن بره. طيب وانا بلزق اتقطعت عادي، اظبطي ايدك وروحي لازقاها تاني وما يعني ولا تتضايقي خالص، يعني هتعمل وهتبقى كويسة. وفردي ايدك كده وفردي الستيكر معاكي، اظبطي ايدك وانتي شغالة كده تمام. انا كده غلفتها من جوه ومن بره وبقيت بصي شكلها عامل ازاي. تمام. عايزة بقى تسيبيها على وضعها كده تمام. عايزة بقى نزوقها كده وتبقى حاجتنا بقى شكلها حلو وجميلة، يبقى كده احلى. طبعا الالوان دي بقى بتاعتك، عندك مثلا ورد ستان،
عندك حاجة فيها لولي كده، عندك شريط ستان اللون اللي يعجبك، يعني حاجة من الألوان اللي موجودة في الستيكر. تبتدي بقى ان انت تجيبي خاماتك ايا كان اللي موجود. انا حبيت ان انا اوريكي ان ممكن بأي حاجة ممكن تشتغلي، يعني ما توقفيش نفسك عند لا انا ما عنديش ستان اللون ده، انا ما عنديش ستان اصلا، طب انا عندي كذا، طب انا عندي جوبير مش ستان، طب انا عندي دانتيل مش ستان. كل الخامات اي حاجة انت حابة ان انت تشتغلي بيها هتعملي بيها. انا بصراحة بحب الحاجة اللي موجودة عندي حتى لو هي علبة انا هحط فيها حاجاتي، ايا كانت الحاجة اللي انا هستعمل فيها. انا بحبها شكلها حلو، واحب ازوق كل حاجة تبقى شكلها شيك كده وجميلة. انا فكرت اروح اشتريه من بره، لقيته غالي قوي. طب ليه يا جماعة؟ طب نشتري حاجات دي من بره غالية ليه؟ حتة كرتونة بتاعت فوط، او ممكن لو انت ما جبتيش مثلا وعندك عروسة مثلا قريبتك جارتك كده، وطبعا الحاجات دي بتبقى عندهم معاهم كتير في الجهاز. اختاري كرتونة قوية كده وحلوة وجميلة، وتيجي ان انت تشتغلي فيها، هتبقى جميلة قوي. وتعملي الفكرة بتاعتك دي. الصندوق ده احنا ممكن نستغله في حاجات كتير، يعني ممكن يبقى نعمله منظم مثلا زي ما احنا ما هنعمله دلوقتي، واقولك هعمله ازاي. ممكن يبقى مثلا علبة لخزين حاجات كتيرة جدا عندك، اوراق خاصة، صور، الحاجات دي كلها. زي ما انت شايفة كده انا لفيت على الغطا من تحت بالشريط الستان، وعملته من فوق. وجبت بقى حتة ستان كده وعملتها زي كأنها فيونكة كده زي ما انت شايفة، وابتديت اثبتها بقى كده. فانا هعمل ديت كده في الاربع جوانب بتاعت الصندوق. الفكرة سهلة جدا، بسيطة، مش مكلفة، وعملتي حاجة انا بصراحة كنت محتاجاها. انا عملت معاكم الفكرة ديت بطريقة شبهها كده في اول القناة خالص. انا عاملاه مثلا من 3 سنين، كنت بستعمله بس كان صغنن، يعني كان صغير كده ما كانش كبير. انا بقى كنت محتاجة واحد اكبر، وطبعا يبقى جديد بقى وشكله احلى وكمان كده. فعملت معاكم الفكرة دي. جبت بقى الورد الستان ده، طبعا عملنا مع بعض الورد الستان كتير في القناة، فدول كانوا شوية انا كنت عاملاهم عندي كده، فجبتهم ورحت بقى مزوقة بيه كده الصندوق بتاعي كده. بقى انا خلصت الصندوق. فانا بصراحة عندي بقى السفنج ده، طبعا انتوا عارفينه، شغلنا مع بعض في حاجات قبل كده بيه. قوي جدا، وبعدين كمان لونه بامبا كمان، لايق مع الصندوق بتاعي. فحبيت ان انا يبقى التقسيمة بتاعته هو، ومش هغلفه بأي حاجة. قسمت الحتت بتاعتي اللي انا محتاجاها، التقسيمة شكلها هتبقى عاملة ازاي، وقصيت وظبطت مقاساتي. وهبتدي ان انا طبعا كل واحدة بمقاساتها على حسب العلبة قد ايه، يعني على حسب حجم العلبة ومقاساتها. طب لو انا ما عنديش السفنج دوت المقوى دوت، او الفل اللي هو المقوى دوت، طيب انا ممكن اجيب قطع كرتون ماشي، واخد برضو مقاساتي. ولو عندي ستيكر من نفس النوع هغلف الشرايح الكرتون بالستيكر، وهبتدي ان انا احطها في النص بنفس الطريقة. هلزقهم برضو بنفس الطريقة كده، وهبتدي ان انا احطهم وهتبقى بنفس الطريقة اللي احنا عاملين بيها الفل او السفنج دوت. هتبقى الكرتونة زي ما عملناها في الفكرة اللي انا هنزلها لكم في صندوق الوصف. كنا عاملينها بالكرتون، دي احنا عملناها بالفل. بصراحة الفل شكله حلو جدا، وكمان قوي، ولونه كمان مشي مع الفكرة بتاعتنا، لونه بامبا كده وشكله حلو. شوفي بقى كده احنا خلصنا هو تمام الفكرة بتاعتنا بره وجوه. وتقدري ان انتي تحطي فيها بقى الحاجات اللي انتي محتاجاها، يعني ايا كانت الحاجة اللي عندك هتحطيها جواها. انا عن نفسي استعملتها في الحاجات بتاعتي اللي هي زي ما انتوا شايفين كده. طبعا انا بحتاج الحاجات دي كتير، والعلبة بتاعتي اللي كانت عندي بقت صغيرة قوي على الحاجات بتاعتي.
الخامات والشغل اللي انا بشتغل بيه. عندك بقى دانتيل، شرايط ستان، ورد، استرس، الحاجات دي كلها هي بصراحة لمت معايا كتير جدا، ولمت معايا كل الحاجة اللي عندي، بحيث ان لما اجي اشتغل هجيب العلبة بتاعتي افتحها وابتدي ان انا اشوف الحاجة اللي انا محتاجاها والدنيا تمام. تقدري ان انتي ما تحطيش فيها حاجات زي كده، تقدري ان انت تستعمليها في اي حاجة تانية، بس الفكرة في حد ذاتها ان شاء الله تعجبك. والطريقة كمان اللي انا عملت بيها تكون سهلة وبسيطة وتقدري ان انتي تنفذيها. ما تنسيش بقى تقولي لي رأيك في الكومنتات. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.